مرحبا مرحبا بكم. بكم and welcome back to our Lifestyle Family A&B channel where we teach you English and Darija lessons as well as Moroccan and American culture. Welcome back for another short story to help you learn English, Darija, or classic Arabic. You can slow the video down if it's too fast using the gear icon. You can also easily skip ahead to the section for the language you're learning. The Ants and the Grasshopper. Once there was a large family of ants. In the summer, they worked from morning to night collecting food for the winter. While they worked, their neighbor, the grasshopper, sang and danced nearby. They continued like this until the days grew cold. As winter arrived, the ants finally left their work and rested. Soon after, the grasshopper noticed the ants relaxing and feasting. He, meanwhile, had saved nothing from the summer harvest. So the grasshopper came near and asked, "Might I have a little food?" But the ants only scoffed at him and continued eating. Again, the grasshopper asked, "Please, might I have a little?" Then the ants replied, "Spend the winter as you spent your summer, dancing." So the grasshopper went home disappointed with an empty stomach. The lesson is, you should know there is a time for work and a time for play. النمل والجرادة. واحد المرة كاينة واحد العائلة كبيرة د النمل. في الصيف كانوا كيخدموا من الصباح للعشية، كيجمعوا الماكلة لوقت الشتاء. ملي كانوا كيخدموا جارهم الجرادة كيغني وكيشطح حداهم. استمروا بحال هكا حتى ولات ايامات البرد. ملي وصلات الشتاء النمل اخيرا خلى خدمته وارتاح. من بعد واحد شويه الجرادة لاحظ النمل مرتاح وكياكل. هو في ديك اللحظة ما خزن والو من داكشي اللي حصل في الصيف. وهكا الجرادة جا حداه وسقساه، واش يمكن ناكل شوية د الماكلة؟ ولكن النمل ضحك عليه وكملات الماكلة. مرة أخرى الجرادة سقساه، عافاك واش يمكن ناخد شوية؟ وجاوبو النمل، دوز الشتا كيف ما دوزتي الصيف ديالك في الشطيح. وهكا الجرادة رجع للدار فاقد الأمل وبمعدة خاوية. الدرس هو خاصك تعرف باللي كاينة وقت الخدمة ووقت اللعب. النمل والجندب. ذات مرة كانت هناك عائلة كبيرة من النمل. في الصيف كانوا يعملون من الصباح إلى المساء، يجمعون الطعام لفصل الشتاء. بينما كانوا يعملون جارهم الجندب غنى ورقص في مكان قريب. استمروا على هذا النحو حتى أصبحت الأيام باردة. مع حلول فصل الشتاء ترك النمل عملها أخيرا واستراح.
بعد فترة وجيزة لاحظ الجندب أن النمل يرتاح ويتغذى. هو في غضون ذلك لم يدخر شيئا من حصاد الصيف، لذا اقترب الجندب وسأل: هل يمكنني تناول القليل من الطعام؟ لكن النمل سخر منه واستمر في الأكل. سأل الجندب مرة أخرى: من فضلك، هل يمكنني الحصول على القليل؟ ثم أجاب النمل: اقض الشتاء كما قضيت صيفك، ترقص. وهكذا عاد الجندب إلى المنزل بخيبة أمل بمعدة فارغة. الدرس هو: يجب أن تعرف أن هناك وقت للعمل ووقت للعب. بسلامة.